نعم يا سيدي نعم. فمن أوتي كتابه بيمينه يا سيدي الله يا سيدي. الفاضل المحترم. الله اكبر يا استاذ. يشرح صدرك يا رب. ايوه يا رب. اللهم امين يا رب. ايوه والله. استرها معاك. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. لا اله الا الله. اللهم اكتب لنا يا رب فيما جرت به المقادير. يا رب الله. الله اكبر. الله اكبر. ولولا ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. عليه الصلاة والسلام. الله اكبر. الله اكبر. ايوه يا عبد الفتاح كده يا استاذ. الله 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 الله. الله اكبر. الله اكبر. أقم الصلاة يا سيدي عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة الله اكبر يا سيدنا الفاضل المحترم. ايوه اكل الصلاه يا اخي. ايه والله اللي بيقول احكم الحاكمين. أقم الصلاة لدلوك
فتاح يا فتاح